المنسق هذاك تاع 18 précis على المشطوبين وقاعد يهضر كيفاه حنا هما سواهم وحنا ما سواوناش. حنا مازلنا ما تسويناش لحد الساعة وما تسويناش. وحنا كي كنا نخدمو ونسلكو، نتوما تاني جيتو تعقبو service national 18 شهر، زادوكم 6 شهور وسلكتو بها كيما المتقاعد، كيما ال contractuel. نتوما تاني سلكتو بها كيما ال contractuel، ما عقبتوهاش يا خليفي احمد. يخي كل خلصه كل شهر يجيكم trésorier يعطيكم صواردكم، خي هكا ما عقبتوش 6 شهور هكاك، ونهار عدتو خارجين لاكي فرحانين ودرتو العراس، درتو العيال، تخرجوا بالحفلات. ولكن انا ما نبخل حتى واحد، ربي يفرج علينا وعليكم وعلى الناس الكل، الناس الكل. ولكن الهضرة هذه ما كان لا تتهضر. انت كنت عسكري، انا كنت عسكري، انت عقبت service national وانا كنت contractuel، ولا الاخر كان contractuel، كان القدر بيناتنا، كنا نخدموا مع بعضنا خاوه. والشيء اللي عقبناه مع بعضنا 18 شهر ولا عقبنا الشيء اللي كتب ربي مع بعضنا وتفارقنا ملاح، فارقنا ملاح. يا اخي يجي واحد appelé مروح، يجي demander في السوار نعطيو له السوار، يجي demander فيستا نعطيو له فيستا، demander قش باه يروح نعطيو له يروح. انت قاعد تهضر، نتوما سلكتو المشطوبين وحنا ما سلكتوناش، وراه حنا مازلنا ما خلصناش، والله ما شفنا دورو. هاد الساعة هضره برك، هضره برك، ما كان والو. حكمتوها لنا هك، تقول راح تمدني من جيبك ولا راح تمدنا من جيبكم، قول حكم هك هك حكمتونا هك، هربتو من العسكر هريب هادي ربي هاك، ديروا الحفلات باه تخرجوا. ولا راني غلط؟ خي دير حفلة باه تخرج، تزغرتو وتسطحو باه تخرجوا لاكي وتعيط لاكي، الله يسهل عليك. ما ولكن هضرت لي خاطئين، ما تهضر لا لا مشطوب، لا لا متقاعد، لا على كدا لا كدا، وتقول انني كنت محارب وانا محارب. المحارب ما يهضرش كيما انا كنت محارب. وين كنت انت محارب؟ وين كنت؟ وين حاربت انت؟ وين حاربت؟ ليه بعد دورتها للمشطوبين، ها المشطوبين مسلكوهم وما سلكناش، والله ما دينا دورو لحد الساعة الناس، والله واحد لا دا دورو. هاي ابقى انت برق عينيك وشوف معانا احنا، هاهم سلكوهم ما سلكونا ما والو، والله ما شفنا فرق، مجرد هضره برك، هي هضره حكاية قاعدة تتحكى، اي ما كان والو. هاد الساعة ما كان والو، ما شفنا حتى حاجة. وحنا ماناش باخرينكم، ديما نذكروكم بالمليح، وخدمتوا معانا ورقدنا مع بعضنا وكلينا مع بعضنا، كلينا ملح بعضنا، مشينا لديار بعضنا. ولكن مش هكا الهضرة اللي هضرتك غلط فيها. الهضرة اللي قال لي هضرتها، اما المشطوبين سواوه ما عرفتش لكم وكانوا يسلكوا، وكنت كنا نسلكوا السلاك اللي كنا نسلكوا بيه، كنا تسلك انت كيما حنا بعد ضربت 18 شهر تاعك سلك 400 الف وحاجه تاع ب 300 تاع la prime. وحنا واش كنا نديو؟ واش كنا كي الواعر فينا يدي 700 الف ومن بعد طلع 6 ل 1100 1200. انت نهار كملت 18 شهر وجيت تخدم 6 شهور هذيك سلكوك ثاني وزارة الدفاع، سلكتك كيما حنا les contractuels، ما كلاتلكش حقك. الوقت هذاك واحد ما دات له حقه، كنا اللي عقب service واللي كان خدام كل هذا كيفاه. ان شاء الله كل الناس كل تدي حقها. ان شاء الله الناس كل تدي حقها باذن الله، كي حنا كي توما كي. استغفرك ربي واتوب اليك، استغفرك ربي واتوب اليك. والله يا اخي ما خلاوناش امسية طيبة. انا هذا وين شفت الفيديو، مقطع من الفيديو اللي دارو بوزكزا كمال، مقطع انه يهضر على المشطوبين، حنا وخلصوا المشطوبين وحنا كلاونا حقنا وحنا داونا هاد الساعة، وهضرنا واحد ما، والله العظيم واحد ما دا دورو، واحد منا ما هز 1000 فرنك. ماتو خاوتي. انا حبيت نهضر الهضرة هادي على هاد السيد هذاك اللي هضر على المشطوبين، وشوفوا لنا فيها هكا حنا شغل حنا هما اللي ما على باليش واش هي. حنا وكيما حنا الجزائريين بكل رانا خاوه بكل، كل كنا تحت علام واحد، حاجة normalement حاجة ما تفرقنا، حنا في نقعدوا مع بعض. حنا دوا كون يقدر ربي حاجة وتصرى حاجة ويعيطوا للناس الكل، راح نكونوا الكل مع بعضنا، الكل كاين مع بعضنا، لابسين ال combat مع بعضنا ونزيد السلاح مع بعضنا. ماشي انا يدوني يشرقوا بيا، يدوني بلاد خلاف وانت يديوك على جال علام خلاف، بكل على جال علام تاع الجزائر وارضنا الجزائر وبلادنا الجزائر. انت تقول كلاونا حقنا، كلاوك حقك. انت كتهضر الوقت هذاك كنت تسلك كيما نسلك انا، 6 شهور تاعك هذيك شري تسلك وانت نسلكو انا. الكابران يدي سمت كابران، جودي كمت جندي سمت sergent، l'aspirant سمت l'aspirant، بوك كانوا يسلكو 6 شهور هذيك كل سلكوها contrat. اكل الناس اللي عقبتو كان. ونطلب من خاوتي اللي يديروا لي live ينقصوا شوية، يخليو الدعوة تمشي في ستيرة رب العالمين، خليو الامور تمشي في ستيرة رب العالمين. هذا ما شفنا حتى دروك، كلاونا كلاونا كلاونا، هم مدوا لهم وسبوهم ودي الساعة. والله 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 غير قاعدين نسمعوا غير في الهضرة، ما شفنا حتى حاجة écrit، ما شفنا والو pour le moment، ما كان والو والو. خليوها في ستيرة ربي تمشي، خليوها لا كان عاد كاينه حاجة خليوها تكمل، خليوها تكمل. اخويا احكي مع صاحبك في الماسنجر، ما على باليش يهضروا عيطوا لبعضاكم، هضروا مع بعضاكم، بصح هذا الشيء اللي كاين تخرج انا وقال لي فلان يا ولدي هاد الساعة غير هضره، هما الغاشي كلانا اخويا، كلانا لاتينا ب les vidéos خلاص ولينا خلاص. حنا كنا نخدموا وهما ما كانوش، هما مساكن وحنا يا ودي كنا كل زي بعضنا، واحد ما خير من واحد. يا كي نعقب ال service كي ال contractuel كي راكتيف، كنا كل زي بعضنا، كلها زي بعضها. 6 شهور اللي عقبتها انت كنت ثاني خلصت فيها كيما خلصنا حنا نخلصوا les contractuels انت خلصتها. هذيك المدة 18 شهر اللي عقبتها او واجب وطني بلا مزيتك ومزيت اي واحد، هذاك واجب قاعد دير به بلا مزيت، لا مزيتك انت لا مزيتي انا لا مزيت واحد اخر، هذاك لازم انسان يفهم بالمعقول، هذاك لازم واجب الخدمة الوطنية. جيت عديت الواجب الخدمة الوطنية 18 شهر، زادوك 6 شهور، 6 شهور هذيك ثاني خلصتها كيما خلصناها حنا، باش ظلموك ما حبوش يسلكوك. ونهار تعود خارجه لاكي يا لاكي وفرحان، ودير الحفلة قبل ما تخرج بنهار ولا نهارين، دير الحفلة باه تخرج بالغيطه والطبل، وجاي تهضر على المشطوب. يا ودي فكونا رحم والديكم، فكونا هاد الساعة ما دينا حتى دورو، والله ما دينا فرق. يبوك الناس الكل اللي عنده ملف عسكري او خلص وقاعد يخلص، وحنا هاد الساعة ما والو، غير نسمعوا في الهضرة، هاد الساعة ما شفنا والو. والناس وخاوتنا اللي قاعدين يديروا في les lives ويهضروا على كدا وكدا، غير ينقصوا شوية، هضروا بيناتكم، فرحوا بيناتكم بعضاكم هكا في التليفون وخلصت. ترى كي تقعد كيما هكا يقول عليها الحسه، الساعة نتبزت خلاص، شغل قاعد يخلصوا، راح يخلصنا من جيبو هذا. سبحان الله العظيم. خليو الامور في ستيرة ربي، وربي سهلنا لينا حنا وليهم هما تاني، ربي خدموا هما تاني، ما قلناش ما خدموش، هما تاني خدموا، وربي ان شاء الله يرزقهم ان شاء الله هما تاني، ويمدوا لهم حقهم هما تاني، واي واحد عنده حق ربي ان شاء الله ينصره ويدي حقه. وكما قال الرئيس ما راح ينسى حتى واحد، الرئيس هاد الساعة ما راح ينسى حتى واحد، الناس الكل بربي ان شاء الله كل واحد يدي حقه في البلاد، يسال حاجة يديها. هذا واش راح نقول خاوتي. ولا كان تحوسوا على الجيب تاع التسوية ان شاء الله فيها خير، ان شاء الله فيها خير باذن الله، وتعم الخير على الناس الكل. حاجة كلها هكا ديال الهضرة، ان شاء الله ربي يفرج علينا بكل ان شاء الله، وان شاء الله نفرحوا بكل كي حنا المشطوبين ولا المتقاعدين ولا 18+6 ولا اي فئة ولا الشنابط ولا les patriotes الدفاع الذات. المهم الناس اللي خطف في حال الطوارئ ربي يفرج علينا بكل. هذا واش بغيت نقول خاوتي. بس هذاك خونا غلط فينا، حنا غلط فينا. انا والله هذا وشت ال live تاعو شوية برك، شوية برك كلاني قلبي، قلت هذا حنا خاوه وكنا مع بعضانا ورقدنا مع بعضانا كلينا مع بعضانا طلعنا الجبل مع بعضانا. يخرج يقول لك انت ما تمثلش، normalement انت ما تكونش ممثل وطني ولا بلدي ولا ولائي ولا جهوي، normalement الله ما تصلح. يا يعني الممثل شي فئة المشطوبين شامخ عيسى كي يهضر يذكر ديما بالخير وديما يقول بوزا كمال والاخر من عرب الزعيم، ديما يذكركم بالخير، jamais قال هادوك كذا وكذا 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 ولا قالوا كذا، على خاطرش كل زواوله، كل ولاد الشعب وكل فقراء وكل كنا قالها الاخر في الحكومه، ما كناش في الخير، ما كناش في الخير. تاع كانوا يسلكوا. يا ولدي انت ثاني سلكت، يا ولد عمي انت ثاني سلكت، انت ثاني راك ديت 6 شهور هذيك، ديتهم كيما يديهم واحد contractuel بال grade ثاني، الجندي يدي تاع الجندي، ال caporal تاع ال caporal، ال caporal-chef تاع caporal-chef، ال sergent تاع ال sergent، كل واحد يدي حقه. كل واحد خرج من تما بالصوار، ما كانش اللي ما خرجش بلا يديه فارغين. والله العظيم قدروا بعضنا. حنايا تقريبا حنا فئة واحده، ماناش فئات، حنا نعتبروا فئه، كاين متقاعد، كاين مشطوب، كي 18 précis، كي عقب 18 شهر، رانا بكل فئة واحدة وتحت علام واحد. غدوه كوني يعيطوا جيش احتياطي، ماشي انت يديوك البلاصة و l'appelé يديو البلاصة والمشطوب البلاصة والمتقاعد البلاصه، كون تلموا في بلاصة واحدة، كون نخدموا مع بعضنا. اكل اكل اشترى قلقان اخويا، ما ديرش live، سبحان الله قلقان ما تطفش. كيفاش 6 شهور شفيق؟ كيفاش 6 شهور؟ المفروض يحشموا بها يا اخي، صح من المفروض يحشم، ولكن هو انا لا درت ال live هذا شفيق اخويا، درتو على الفم، على تشراك الفم تاعو، قال لك المشطوبين كانوا يسلكوا، كانوا يخلصوا، حنا ما كناش نخلصوا. هو جا عقب service national هذاك بلا مزيتو وبلا مزيت اي واحد، زادوه 6 شهور، كان يخلص كيما حنا كيما هو، والله بال grade. نتوما الجدرميه ما عندكمش، كاين في جيجيه، كاين الجدرميه ما عندهمش، normalement ما عندهمش، كاين بالك وقيله في جيجيه وكاين في les corps تاع الجيش الوطني الشعبي، هادو هما، كاين في para، كاين في corps كامل الوقت هذاك. بصح كان يخلص 6 شهور هذوك خلصوها اخويا، يجي trésor يخلصهم منا منهم، والله منا منهم. الفم قال الاخر mais يا ودي لا حول ولا قوة الا بالله. او الانسان لازم زعما كبير يقول على الحق صدق العظيم، يقول راني منسق وما تعرفش تهدر، تقيس خوك. واش معناتها كي قاعد تهضر في الهضرة هذه؟ يا خلص فيها هي ولا خلصوا فيها كيما حنا كيما هما، يا سبحان الله. فريد اخي شكون انت؟ شكون انا؟ انا اخويا عبد من عباد الله، مناضل كيما انت كيما انا. هذا لا عدت مناضل انت ما على باليش، ما نعرفكش. اللي يعرفني ويعرفني واللي ما يعرفنيش وما يعرفنيش، normal عادي خلاص. رانا خاوه كل خاوه او كل خاوه، رانا خاوه في الاسلام وكل جزائريين وخاوه بعد دم واحد. وينقصوا علينا شوية المناصير، خليوها في ستيرة ربي تكمل لنا الخطوة هذه اللي ان شاء الله هذا تكون بشرى تاع خير علينا بكل، حتى من 18 précis ان شاء الله ربي هما ثاني، ربي ان شاء الله يرزقهم هما ثاني، الله لا يجعلنا من البخاله، ماناش راح نمدو لهم من جيوبنا، وهو ثاني مش راح يمد لي من جيبو، ومش راح يمد المتقاعد من جيبو والمشطوب من جيبو، من الاخر. يا والله يا خالي علي، والله نقول عماد علي، والله يا خويا خلينا منه، كون خلينا منه هو مش قادر تخلينا منه. اي تغيظك كيفاه هو زواري وانا زواري، تقول انت الاخر كان contractuel يسلك وانا كنت ما نسلكش، وين كنت ما تسلكش؟ عندك فترة تاع 18 شهر غادي تعقب تاع appelé réserve، قالها الاخر تدي في يديه الوقت هذاك 400,000 400 وحاجه، ولا الوقت هذاك ب 300 تاع la prime والاخرى. 6 شهور الاخرى هذيك زادوهم، قاعد يسلكوا كيما حنا، كل واحد بال grade تاعو، جندي جندي، caporal caporal، caporal chef caporal chef، sergent sergent، l'aspirant و l'aspirant، كل واحد كي قدا يسلك. سبحان الله العظيم، يجي هو يخرجها او 18 précis او كانوا يخدموا، حنا ما كنا، كانوا يخلصوا وحنا كنا ما نخلصوش. هذيك فترة فاتت، كنت تأدي في الواجب الوطني. الفترة هذه جات 6 شهور هذيك زادوها لكم، خلصوكم فيها كيما المشطوبين، كيما المتقاعدين، نقولها les contractuels و les actifs، تخلصوا منها كل chaque mois يجي trésorier يجيب سوارد هكذا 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 ويسني الوحدة تاعو في الامان. 6 شهور هذيك خدموها contrat. اللي اداو الخبرة عندهم عامين كيفاه؟ شوف اخي، كيما قال يقولوا جماعه، ما ندخلوش في التفاصيل. هي بربي شراي تريقل الناس الكل، الناس الكل تريقل، كل واحد يدي حقه. هذه واش نقدر نقول خويا، ما عندي حتى تفاصيل نقدر نهضرها. كان كنت نهضر فيها بعدك تاع قولوا كاين كذا وكاين كذا، خاطر هنا خرجوا بالنية مساكن فرحانين يهضروا. خرجنا بكل بالنية وبالفرحه هذيك نهضروا، قلنا يفرحوا معنا خاوتنا، وهما تاني يريقلوهم، مش راح يخليوهم، هم يريقلوهم. هما تاني حال طوارئ، قسم القانون علاه قيسكم، يعني مسألة تاع صبر، بربي ان شاء الله تديو حق نتوما تاني. وعليكم السلام ورحمة الله. سفيان، وعليكم السلام ورحمة الله. المهم حنا هذا هو الشيء اللي بغيت نقولو خاوتي، وربي سمعنا على بعضنا سمعت خير ان شاء الله، وربي ان شاء الله يرزق الناس كل، يرزق كل متقاعد، كل مشطوب، كل يخدم في حالة الطوارئ، الناس كل منهم خاوتنا 18 plus 6، هم صحابنا وجيراننا وخاوتنا وكل شيء. بعد هو غلط الغلطة هذه، normalement يريكتيفي، يفيق مع روحه، يتفرج الفيديو تاعو، يشوف واش هضر على الناس. هضر عليا ما نهضر عليك خويا، انت عقبت ال service، انا كنت خدام، خلصت المدة تاعك، زادوك 6 mois خلصوك فيها كيما قال لك، كي تقول انت خلصوهم، انا على الكلمة هذه برك، انت ثاني خلصت الشهور هذيك، ما خدمتهاش باطل، هذوك الواجب، هذاك الواجب درتو بلا مزيتك ومزيت اي واحد. وهذه 6 شهور راك خلصتها كيما الناس، كيما ال contractuel خلصتها، كل شهر تسلك معايا، كل شهر، كل وقت هذاك كنا نسلكو بال trésorerie، كل شهر كيجيب ال trésorerie يجيب لنا les paies تاعنا، يجيب لكم نتوما ثاني تاعكم، حتى نهار خرجتو l'acquit، وكي خرجتو l'acquit تعيطوا à l'acquit يا l'acquit، درتو الحفلات ما خرجتو ولا حديت قياس. انا ما ندخلش في امور خلاف. ان شاء الله نتمناو الخير يعمل الناس الكل. انا على جال البنادم هذاك اللي دار برك اللي درت انا ال live هذا، sinon ما نديروش. هذه اللي بغيت نهضرها. خاوتنا ثاني من الفرحة مساكن خرجوا بكل يهضروا يكتبوا في المناشير، تسمى قالها الاخر يفرح هذيك، ما نلوموش بعضنا، ولكن دوك نقصوا شوية، نريضوا شوية. قالها الاخر بها الامور تمشي في الستيره تاع رب العالمين، ما واحد ما يشوف لنا فيها اخويا. اي ما جاتش بالساهل هذه التسوية دي، ما جاتش بالساهل. وما ثاني اي فئة مش عاد بربي ان شاء الله رئيس الجمهورية وعدنا بكل نديو حقنا، كي حنا كي نتوما كي ناس اخرين، من الاخر كي اي فئة. او بربي ان شاء الله مادام وعدنا رئيس الجمهورية او على بال واش قاعد يدير، وزارة الدفاع ثاني على بالها واش قاعد دير. مش راح تخرج تقول لنا واش راح ندير لكم بالتفاصيل. حنا شوية جاتنا صح المدة طولوا، ولكن قالت كل حاجة في بلاصتها، بربي ان شاء الله فيها خير للناس الكل. وهذا ما كان، هذا ما كان. والله يا خويا سفيان قدرت نحبسو، اقسم بالله. انا في رمضان الايامات الاولاني نبوق خلاص، والله نولي صاحي ما نعرفوش، ونصير ما نوضش خلاص من الرقاد. ويا اخي وش راح نقول لك، واحد شوف خرج المرسوم الرئاسي، نصبروا المرسوم الرئاسي، من بعد يديروا يخدموا في خدمتهم، كل واحد يخدم في خدمته، واحد يقول كاين واحد يقول ما كانش. المهم حنا نستبشروا خير، نتفائلوا الخير ونمشيو. هذه هي، نتفائلوا الخير برك، بربي ان شاء الله فيه خير الناس الكل. تاع حوايج اخرين ما كنا نهضروهم وما كنا نبقاو نحكيو عليهم. هو مبروك، والله ما قدرت نبطلو اخويا مبروك، والله يشتيك الخير سفيان، يشتيك الخير اخويا. وانا تانيكم خاوتي ونشتيكم ونتمنى لكم كل خير للناس الكل، والله الناس الكل نتمنى لها كل خير. ان شاء الله ربي يرزق الناس الكل، اللي ما عندوش سكنه ربي يرزقه بسكنه، واللي ما عندوش خدمة ربي يرزقه بخدمة، واللي وتسويه الناس الكل، الناس الكل رانا بكل زباوله وكل ما عندناش كل غالب علينا والله. اكل اكل والله اكل. والله يا خويا واش راه نقول لك ادم، يا تسويه للجميع بربي ان شاء الله، وكل واحد يدي حقه، اللي يسال حاجة يدي. هذا واش نقدر نقول لك. هي من 92 2011 صح تسويه كاينه، بصح بربي ان شاء الله كل واحد واش يقسم له ربي، يقدر له ربي ويديه، اي قسم واحد يقول عليه الحمد لله وخلاص. هذا واش نقدر نقول خويا. حال الطوارئ مذكرينها هما من 92 2011 كيما كتبتها انت اخويا، ان شاء الله فيها خير الناس الكل. او كاين تأديبي صح، رشيد القلمي كاين تأديبي اللي عيطوا لهم، ايه كاينين، ايه انا اخرين عيطوا لي قالوا عيطوا لنا للخبره. يا دوك اللي عندهم عامين فريد، اللي عندهم عامين من اللي عقبوا، ولا الناس كل زي بعضها، من بعد يعيطوا نشوفوا دوك ما على بالناش كيف راح تكون، دوك كيما تكون، من بعد ما يديكلاري ولا يعيطوا للناس، كل واحد يعيطوا له يدفع التكميلي تاعو، اللي يتنسب كامل يعطي له التكميلي تاعو، يعيط على التكميلي تاعو. هذه هي الملف التكميلي تاع السلاك، هذه هذيك هكا تكون، كلشي الانسان يعس التليفون تاعو وكذا منا وخلاص. هذه هي. او يبان ان شاء الله مع الايام الجاية يبان. ربي يصبرنا ربي يصبرنا، احنا صابرين، احنا صابرين دركا، صابرين الحمد لله، نصبروا وخلاص. واش نديروا؟ ما عنده ما بقى لنا، ما عنده ما بقى بربي ان شاء الله. احنا صابرين، ما عنده ما بقى، ما عنده ما بقى، فات اللي فات وما عنده ما بقى. بربي ان شاء الله فيها خير الناس، وكل هذا يدي حقه وخلاص. هذه هي l'essentiel، كل واحد يدي حقه ونديو حقنا بربي ان شاء الله، كل فئة تدي حقها. انا قلت كيما خاوتي درت الفيديو هذا على اساس الاخر بوزكزا كمال هذاك اللي دار الفيديو قاعد يهضر على الخلاص، هما كانوا ما يخلصوش، حنا كنا نخلصوا، هما 6 شهور ساعة ما عقبوها، قالها الاخر كي contractuel بعد شغل 6 شهور contrat، عقبها حتى الدقيقة الاخر دا دراهم تا وراح روح، كل شهر يدي يسلك معايا بعد يخلص معايا عن ال trésorerie. الوحدات القتالية كنا الوقت هذاك ما كان لا CCP لا محزن قليل مدير CCP الوقت هذاك، يخدم الوقت هذاك تاع التسعينات ولا بال واش كاين. يا خويا واحد ما على بالو ولا كان مدولو ولا ما مدولوش، يا درك كيفاه حنا نقولوا هذا هو نخرج المرسوم الرئاسي ويقول لك عطاوك ملف مدني، واحد ما بان حاجة ما بانت عليها هاد الساعة لحد الان. الا شات تطلع تشوف ولا هكذاك يقول لك عطاوك zéro، من الاخر الايام الجاية ان شاء الله هاي تبان كل عطاوه. هذه هي، الانسان يتفائل خير، يتفائل خير بربي ان شاء الله فيها خير الناس الكل. هذا واش نقول خاوتي، وبارك الله فيكم، وبارطاجيو باه يلحق الفيديو الاخ بوزكزا كمال باه يعرف منا وهكا واش يهضر على الناس على الرجال، ما يبقاش يغلط من فمو ويخرج من فمو الشيء اللي normalement ما يتهضرش، او يقول انا كنت كمحارب كيما قاعد يهضر هو. المحارب ما يهضرش الهضرة هذيك، المحارب ما يشوفش، يشوف الا يدينا ربي لا قلنا فرضوها ونعودوا لا انت خدمت كيما خدمنا حنا، وكل خدمنا في الوحدات القتالية، انت خرج بلاكي تعيط راكي وسالك وانت ثاني سالك وتربح في الامان ومدايره عرس باه خرجت من العسكر. حنا ما درناش عرس كي خرجنا، والمتقاعد ثاني ما دارش عرس كي خرج، normal خرج لحق له وقت التقاعد خرج. والمشطوب ثاني كل واحد كيفاه تشطب، ما على بالناش، كل واحد على بالو بروحو. هذا واش راح نهضر، وربي يسمعنا على بعضنا. خبر خير ان شاء الله.